Salut Internet, on se retrouve اليوم باش نهضر لكم على لا مارك اوريفلام. اوريفلام سي اون مارك اللي كنت كنديرها من وانا صغيره فاش كنت في الليسي بحال كاع البنات ان فيت، حيت سي اون مارك اللي شويه رخيصه دوكو ال مي بيرمي باش نبقى ندير المكياج بلا ما نخسر بزاف ديال الفلوس. دوكو قلت مع راسي سي سرا اوتيل درت لكم اون فيديو فيها غير لي برودوي فافوري عندي في اوريفلام، حيت دي فوا سي دي فلور بلا ما نخسر الفلوس نشريو غير لي برودوي اللي زوينين في هاد لا مارك. Du coup, let's go, je partage avec vous. أول حاجة هي هاد لا سي كريم. En fait هادي سرقتها لختي دايوغ زينة باش tu passes par là سمحيلي، عرفت واش خليت لك هذيك البيبي كريم ديال نيفيا اللي حالتها مي بون هادي غزالة. بون هاد سي كريم انا ما شريتهاش حيت ديجا كانت عندي ديك الوقيته واحد البيبي كريم، حيت انا اصلا كندير تقريبا غير لي بيبي كريم لي سي كريم، شي حاجه اللي ليكيد ماشي كوفرونت بزاف، وهذه سي فريمون ما فافوريت. انا جربت لي بيبي كريم لي سي كريم كاملين تقريبا ديال لا كروند سورفاس، ومنين جربت هذه ديال اوريفلام سي ما فافوريت زعما ما عندها حتى شي منافس. انا غادي غير تسالي ليا البيبي كريم ديالي، غادي نمشي نشري هذه باسكو فريمون الي بارفيت توب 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 توب. الي كوفرونت ماشي ديك الكوفرونس اللي واعره، راك عارفه كوفرونت بور اون بيبي كريم ولا بور اون سي كريم، حيتاش فريمون لي سي كريم ولا بيبي كريم راك عارفين بحال غير كتونيفي لك لو طون، كتحيد لك هذيك البلاصه اللي بيضاء من هذيك البلاصه اللي كحله، كيولي عندك كلشي في نفس اللون. مي هذه ال كوفر ان بتي بو غزاله، elle bouge pas, elle me fait pas transpirer، حيت هذيك فريمون البيبي كريم ديال نيفيا درتها كتخليني نحرق، يخرج لي الزيت، انا وجهي ما مدسم حتى شي حاجه، هو ما مدسم ما ناشف عاوتاني، ولكن هذيك راه كتخليني وجهي بحال فريمون مدسم. دونك هذه غزاله و الي موان شير، جو بونس كدير شي 79 درهم ولا شي حاجه بحال هكايا. دونك لي في هذه فونسي. ثاني حاجه هما لي روج ا ليفر. انا جون اي 3. celui-là c'est mon favori de chez Favori. هذا c'est le rouge à lèvres The One. La référence 3673. هما ملي خرجوا هاد لا غام The One في الاول كان كيسحب راسي واش غير باردون واش غير بدلوا الباكاجين وهداك الشيء، مي فريمون هاد الروج على ليفر خلاني نقول لا راه ماشي غير الباكاجين اللي تبدل، غزال. سي سولوي كو جو بورت دابايا، ولكن غادي يبان لكم كلير في الكاميرا الوغ كو هو il est très foncé. نتوما اللي شفتو في لو ريزون il est très foncé، ولكن في الكاميرا جو سي با بوركوا اشاك فوا جو لو فيلم اختي تقول لي دائما لا راه سا دون با لا كاميرا فريمون هو il est très foncé، ولكن انا ما تهضرش لكم على هاد لا كولور بالضبط، انا جو بارل جوست دو لا كاليتي. روج على ليفر غزال il tient très bien فريمون. انا تناكل تيبقى فيا ماشي ça bouge pas même si ça bouge un tout petit peu. Si je veux je retouche, si je veux pas je retouche même pas، ولكن كيبقى باين راك درتي روج على ليفر فونسي. وهاد الروج على ليفر هو اكثر روج على ليفر اللي كيدوي ليا الناس عليه شنو روج على ليفر درتي، روج على ليفر ديالك زوين. دوك هذا توب. ثالث حاجه هو هاد الروج على ليفر جورداني. بون هو سيتي ان بيجو قبل ما يتعدى ليا عليه ولدي، عرفتي بلا ما نحلو فريمون تعدى عليه ولدي فريمون بزاف. لا كولور غزاله دايره شويه بحال السواك، ما تفكروش في شي حاجه بلديه، فريمون شويه بحال السواك مي غزاله فريمون. وكيف ما قلت لكم انا ما كنهضرش لكم على لا كولور بالضبط هذه اللي عندي انا جو بارل غير على لا كاليتي ديال لو روج ا ليفر. il bouge pas il est assez crémeux، ما كعرفتي داك الروج ا ليفر اللي فاش كتبقى ديرو صا فيي وكيخلي لك بحال التشققات في قنافك. انا سي سا كو جو ديتيست في لي روج ا ليفر. دوك هاد لي روج ا ليفر اوريفلام حتى فاش صا فيي سا بار سا سيستومب ان بتي بو، ولكن ماشي تيبدا يقشر لك فمك وينشف لك فمك وداكشي. دونك هذا حتى هو غزال. ثالث واحد هو هاد الروج ا ليفر ديال لا غام فيريمي اللي هي ارخص غام في اوريفلام، بصح ما تحقروهاش فريمون انا جو لام. دونك ها هي لا كولور ديالو حتى هو عدو ليا ولدي. داكشي اللي غندير ما عندي ما ندير ليه شنو وصل الخو نقتلو. بون حتى هو عدو ليا ولدي لا كولور غزاله. عندي وحده اخرى موان فونسي كو سيلسي، ولكن هذيك تجيني بحال غير شي بومار شويه غوزي. بون انا كيجيني اختي كتقول لك لا سا سو فوا، انا كيجيني سا سو فوا با في لو روج ا ليفر اللي دايره انا دابا فمي هذاك سا سو فوا با دو تو. بون هذا حتى هو لا كولور ديالو غزاله،
بون ما غيبانش في يديا سي ان بتي موف المهم لا كولور ديالو غزاله و سي كوم لا تيكستور ديالو بحال ان بوم ليفر ولكن سا سو فوا بوكو ميم هذا سا سو فوا بوكو كنخليه دايوغ حتى لي غوبلي اللي كنشرب فيهم في الخدمه كلهم كيتلونوا بهاد الروج على ليفر بون حتى هذا توب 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 il hydrate les lèvres en même temps كيخلي لك هذيك لا كولور غزاله دوكو rien à dire les rouges à lèvres Oriflame franchement pour aujourd'hui pour le moment c'est mes préférés اكثر من بعد تبدل مي بون اليوم c'est mes préférés de toutes les marques رابع حاجه هو هاد الفيرني هذا سي لو فيرني ذا وان لا كولور ديالو غزاله هذا جو لي بارطاجي با مال دو فوا سور ما باج دوكو تقدروا تمشيو لا باج ديالي فيسبوك تشوفوه في الباري مي بون غزال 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 لا توني زوينه لو بانسو عرفتي لو بانسو هذاك البانسو اللي غليظ بلا سا تيد ابليكي لو فيرني ما كتبقايش مضربه معايا يلاه كيصبغ لك شويه كتبقاي تعاودي باش تكملي الظفر كامل فريمون دو تشيك فوالا كيعطيك ديجا تقدري ديري اون دوزيام كوش الا بغيتي يبان دارك تقدري تخلي غير اون سول كوش الا ما بغيتيش يبان فريمون فونسي داكشي لا تونيو غزاله ما كيتقشرش دغيا مهم توب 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 الفيرني ديال ذوان حتى هو غزال خامس حاجه هو هاد الماسكارا حتى هو ذوان هاد الماسكارا لالا كيعطي ليبيسور ولا لونغور او ميم طون ان فيت انا عندي واحد لا فيرسيون بحال حمراء الباكاجين ديالها احمر وكاينه هاد لا فيرسيون حتى هي لي موف هذيك لي باكاجين ديالها احمر البانس هذا لا بروس فيها نفس الكاتيجوري ديال لي بوال يعني هاد لي بوال اللي صغيورين الوغ كو هادي فيها دو كاتيجوري ديال لي بوال فيها دي بوال صغار هنايا اللي كيعطيو ليبيسور و دي بوال طوال اللي كيعطيو لا لونغور غزاله شحال هو عندي هاد الماسكارا باقي ما سالاش المهم نقرب فريمون يسالي مي بون باقي ما سالاش حتى هذا سي مون ماسكارا بريفيري شي اوريفلام حيت هما عندهم بزاف كيما قلت لكم عندهم هذيك لا فيرسيون اللي حمراء حتى هي زوينه ولكن هذه الي ميور اخر حاجه بغيت نبارطاجيها معكم حتى هو من هذيك لا غام ديال ذا فيريمي هذا سي لو ايلاينر اللي دايره انا اليوم كيف ما كتشوفوا هاد سميتو ديالو الشيته ديالو رقيقه كتخليك ديري اون بوينت اللي رقيقه بزاف كوم تقدري تو بو لا ترافايي وتولي ايبيس مي بون فريمون كيخليني نتحكم فيه هذا سي با كونسيي للبنات اللي ما كيديروش الايلاينر دابيتود حيت عرفتوا بحال هكايا هاد الشيتات ما كيخليوكش تحكمي في الايلاينر ماشي بحال لو فوتر دوكو البنات اللي عاد بادين في الايلاينر من الاحسن ياخذوا فوتر ولكن هذا غزال الا كنتو نتوما موالفين كديروا الايلاينر هذا غزال لا توني ديالو زوينه كيبقى فيك حتى ديماكيي ديماكيون بيفازي الا ما ديماكيتيش راه كيبقى لاصق والدي لا كولور ديالو كحله مزيان دوكو توب وعتي هذا صافي 2 زون عندي باقي فيه بون داك المرات كنت كيسحب راسي سالا جي ميم بوبليي في لاباج تقادر ديال لو ايلاينر ملي ما سالاش باقا والله الا باقا كندير ديكو فوالا هادو هما مي فافوري شي اوريفلام البنات بارطاجيو معايا حتى نتوما فو برودوي فافوري شي اوريفلام عندي بزاف ديال لي برودوي اوريفلام ولكن هادو هما اللي كيعجبوني فريمون قولوا لي واش بغيتوني ندير لكم اون فيديو اللي كتهضر بلوتو على مي فلوب شي اوريفلام نديرها لكم حتى هيايا بون قولوا لي شنو هما لي كاتيجوري ديال لي فيديو اللي تبغوني ندير لكم حيت فريمون كنحير ما كنعرفش اش غندير لكم واش ندير دي برودوي فافوري واش ندير كومون سو ماكيي موان شير سابيي موان شير دايوغ عندي واحد الفكره ندير اون توني كومبليت تكون موان شير قولوا لي شنو اللي عاجبكم بالضبط باش نديرو لكم باش مابقاش حيره وحتى نلقاكم في الموعد فاش ندير اون فيديو تفرجوا فيها ماشي نبقى دايره بوحديتي بون ميرسي بوكو البنات جو فو ريميرسي حيت جو فوز ابوني طول طون ما شين اشاك فاش ندير اون فيديو كنلقى عاوتاني دي نوفيل زابوني وداكشي فريمون صافي بليزير اي جو فو دي ا تري بيانتو